السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على شونجمون ديال البيرمي، فاش كتجيب معاك البيرمي ديالك من المغرب لفرنسا، وكيفاش شنو تبدلو وكيفاش لا بروسيدور. المهم لا بروسيدور راه سا ديفير من ديبارتمون ديبارتمون، حيت انا ديجا كنت في ان ديبارتمون وعكست على البيرمي ديالي، دابا وليت في ان نوتر ديبارتمون، يعني عارفه لي دو سيستيم. اول حاجه هي انا على حساب واش الا كنتي غير فيزا توريستيك، يعني 3 شهور قل من 90 يوم، عندك الحق انك تسيركولي بالبيرم ماروكان ديالك سون بروبليم، ما كتطلب حتى شي ورقه كتسيركولي بيه، يا با دو بروبليم. ولكن فاش كتجي تانستالا وكتكون عندك كارت سيجو، عندك لا دوري ديال اون اني ماكسيموم هي اللي كتقدر تبقى تسيركولي بها بالبيرمي ديالك، و بار لا سويس ضروري تبدلو. الا ما بدلتيش صافي مشى ليك، خاصك تاخد تبدا في ديوز ان بيرمي فرونسي. لا بروسيدور هي ان ها هو لو سيت نورمالمون سي سيرفيس بيبليك.فر، هذا غادي تلقاو فيه جميع لي دوا، ولكن سا لونبيش با اننا نشرحو، سورتو انني انا كنت كندخل لو سيت ولكن جامي في اتونسيون لشي حوايج، يعني كيقول لك عندك عام كتبقى تذكر هو ماشي مشكل، حتى كتلقى افيكتيمون راه العام دغيا داز. اول حاجه هي خاصك تمشي للديبارتمون اللي انت فيها، خاصك تمشي للسيرفيس بيبليك وتشوف واش كتاخذوا رونديفو ولا ما كتاخذوش باش تدفع البيرمي. تقدر تمشي غير دوموندي للبريفيكتور، تقول لهم واش خاصني ناخد ان رونديفو، شنو هما لي دوكيومون ولا هذا، واخا يقولوا لك سير لو سيت، ولكن كومون تقدر الا كنتي تا با سور انا واش كيدوز من رونديفو ولا لا، ان تمشي تسولهم. فاش كتبغي تدوز وخاصك لا ماجوريتي دابا تاع لي ديبارتمون كيدوموندو واحد سيرتيفيكا ديال الكونفورميتي، يعني بان فريمون هذاك البيرمي ديالك راه اوثنتيك. هاد الورقه كتجيبوها من الترافو بوبليك في المغرب، يعني خاصك تكونتاكتي، الا ما جبتيهاش معاك ديجا من المغرب فاش كنتي جاي، خاصك تكونتاكتي شي حد من العائله يدومونديها ليك، يقدروا يطلبوا من وكاله او لا على حساب المدينه اللي ساكن فيها في المغرب. انا لو كان ديالي كنت مخليه وكاله الاسره ديالي، وقدروا وصيفط لهم التصويره ديال البيرمي ديالي وعطاوها ليهم صافي، كيصيفطوها ليك. دابا راه كاين بزاف ديال مويان ترونسبور، سواء مع الكار، سواء مع الكار اللي كيجيب الكوليات، سواء مع لا بوست، وكتوصلك. فاش كتوصلك كتجمع معاها، كتجيب معاها البيرمي ديالك، الوريقات اللي طالبين وكلشي، وكتدفعها، وعاد باغ لا سويت كيخرج ليك مهم كيعطو كان ريسيبيسي كوم كوا راك دفعتي لشونجمون دو بيرمي، وباغ لا سويت كيولي عندك ان بيرمي لي هو تقدر تسيركولي بيه في لا فرانس ليغالمون سون بروبليم. اي لا دوغي ما كتبقاش ليميتي في هذيك لاني اللي انت جيتي فيها. ايوا ها هما دابا هادشي اللي كاتبين، انا خفت لا نزابي ليكم شي حاجه، دو بريفيرونس كو جو فيريفي سي فوز ات ريسامون انستالي ان فرانس كو فو بوسيدي ان بيرمي دو كوندوي délivré par l'État n'appartenant pas à l'espace économique européen. C'est ça. Si vous remplissez les conditions pour un échange, un permis de conduire français vous est délivré. Si vous remplissez les conditions pour un échange, les conditions un permis de conduire français. D'accord. Si vous remplissez les conditions pour l'Union européenne, حنا دابا بريسيزامون كنهضر على لو شانجمون لي انا دون جو سوي سور لو شانجمون بيرمي من المغرب لفرنسا. كونديكتور كونسيرني ليشانج دو فو بيرمي دو كوندوير كونتر ان بيرمي فرونسي اوبليغاتوار سي فو فو انستالي ان فرانس اون ايفي ان بيرمي ديليفري بار ان ايتا ناباتونون با لاسباس ايكونوميك اوروبيان ركونو اونيكمون بوندون ان ان ا بارتير de l'acquisition de résidence normale en France. يعني النهار اللي كتجي وكتولي ساكن في فرنسا راه من تما كيبدا الكونتور ديال كيحسبوا لك هذاك النهار. Si vous êtes étudiant étranger, vous pouvez conduire en France avec votre permis non européen pendant vos études. D'accord. هذا حنا ماشي في لو كا ديال لو كادر ديال لي ستود، هنا واحد جاب كارت سيجور غيت انستالا خدام ولا وحده جات عند راجلها، يعني خاصك تبدلي البيرمي. Pour être échangé, votre permis doit remplir les conditions suivantes. Être en cours de validité. Ça, c'est sûr. Moi, j'ai sûrement un permis, mais je suis valable aux demandes de changement. Avoir être délivré par le pied dans lequel votre résidence normale avant de vous installer en France. Et ni le petit maribé, tu comptes le permis de Maghreb.
حيت كانوا كيلقاو دي كاد دو فرود. داكشي علاش رونفورساو لا لا سيكوريتي افوار ايتي ديليغي باغ ان ايتا براتيكون ليشانج ريسيبروك دي بيرمي دو كوندوير افيك لا فرانس. هادي سي سور المغرب عندنا لو دووا être redirigé en français ou être accompagné d'une traduction officielle en français. La traduction doit être légalisée ou apostillée s'il est effectué à l'étranger. S'il est réalisé en France, il doit être effectué par un traducteur habilité. Vous devez respecter les conditions suivantes. Vous devez permis traduit. Normalement, on a le permis d'Yenna. Vous avez la partie français. Ce n'est pas la peine de le traduire. Vous devez respecter les conditions suivantes. Rascom, connaître comment les conditions, avoir l'âge minimal pour conduire en France, c'est connaître quoi de l'âge, les kayhet et qaboul enak tsouvi f Marib, France pardon. Effectivement, là, voilà l'âge légal pour conduire aussi en Maroc, au Maroc, avoir votre résidence normale en France, yani tkoun sakin France باش طلب le changement ديال permis f France. Mais si tu es en place de l'Union européenne, on demande, parce qu'effectivement, tu es en France. Avoir réussi l'examen du permis lorsque vous aviez votre résidence normale dans le pays de délivrance du permis. Ça, c'est sûr. Respecter les éventuelles prescriptions médicales notées sur votre permis, porte de lunettes obligatoires, etc. Il est quand tu as porté de lunettes, il y a 4. Avoir satisfait un examen médical d'aptitude à la conduite. Déjà l'examen qui ne pas avoir être sanctionné dans votre pays par une suspension, un retrait ou une annulation de votre droit de conduire. داكشي علاش كيطلبوا منك واحد الورقه باش يشوفوك واش ماشي في بلادك. حيدوا لك البيرمي ولا ما تقدرش تصوب مثلا 3 شهور 6 شهور ولا عندك شي حكم ولا شي حاجه باش ما تصوب. هادشي هذيك الورقه اللي كتجيوها من المغرب من ترافو بيبليك راه كتجوستيفي هادشي. ne pas avoir été sanctionné en France avant d'avoir obtenu un permis de conduire dans un autre état. وما تكونش ديجا جيتي مثلا فيزا ودرت شي مشكل بشي طوموبيله قبل ما تشد البيرمي. هادشي هما اللي كيبروك. Attention, si vous remplissez pas ces conditions, vous devez passer l'examen de permis en conduire en France. Et même si vous avez les conditions, le permis français, c'est parce que vous avez un permis de conduire français. Ou le permis de conduire en France, c'est vraiment simple. Les gens qui ont un permis, à part simple, les heures coûtent ou réelles. يعني عوض ما انك تبدل البيرمي ديالك اللي دوزتيه ما عرفتش بشحال تلقى راسك كتخلص نقدروا نقولوا 1200 اورو باش دوز بيرمي. ديلي اوبليغاتوار ديشانج. Vous devez demander l'échange de votre permis contre un permis français à partir du 6e mois de séjour en France et avant le 10e mois. D'accord? Normalement, il y a matsouk chbi. Après une année, il y a matsouk chbi. Ou les kent katfka indik la durée, من ورا فاش كتجي من ورا 6 شهور وقبل من 18 شهر عندك الحق انك تديرها. كيقول لك تيليشارجي واحد الفورمولير سيرفا اللي هي كتعمر فيها غير المعلومات ديالك يعني ما ماشي زعما شي حاجه. وها هي نطلعوها راه هذه راه هاد السيرفا راه تقريبا راه كيستعملوها في كل شيء وقال حتى في الناس ديال لوفي فاش كيكونوا جايين راه هما عندهم دي نيميرو. هادو هما لي بابيي سيرفا هما اللي هما اللي شنقول اللي كيطلبوهم نعمروهم في اي طلب ديال الاداري الفرنسي. غدير لو نون برينو نون دوزاج الا كنتي بدلتي لو دات نيسونس و ليو و هذا و كومي نيسونس ادريس يعني داكشي ساهل. Ou je ne le permets les index ou signature ou photographie, c'est tout. Et c'est ça. Mais pour ça, quand tu fais le halio, le permis, le certificat d'authenticité, l'héritier, ou ça fait. Et c'est le cas. Ça fait chez les
هادشي اللي كاين لي بارتيكولي بور توت اكسبليكاسيون كونسولتي لي فيش براتيك كومون فير ريتابلير سون بيرمي دو كوندير فرونسي ابري اون اكسباتريسيون اشونج دو بيرمي دو كوندير اوتونو هادو يعني هادو ما كنحتاجوش لهم الا كنتي في لونيون اوروبيان كيفاش بدل بيرمي ولا هذا حنا فريمون هادشي اللي كي نوز انتريس بان تكون في سميتو formulaire demande de permis de conduire demande de permis de conduire constituez votre dossier avec les justificatifs suivants hamal l'ouraq li khassna njemo copie recto verso couleur ديال permis copie de les justificatifs d'identité huma le carte séjour ou le passeport copie d'un justificatif de domicile récent moins de 6 mois yani khassak tjib ورقه فين ساكن واش ورقه لها الكرا ولا attestation de donneur le site li nta ساكن معاه مثلا copie de justificatif de résidence dans le pays de délivrance de votre permis à la date de sa délivrance sauf si vous possédez uniquement la nationalité de ce pays هادي حنا مغاربه يعني الباسبور ديالك راه في ماروكان يعني سي با لا بين انك تمشي تجيب جيستيفيكاتيف انك كنتي ساكن في هذاك البلاد كنتي ساكن في المغرب الوقت اللي خديتي البيرمي Attestation des droits à conduire original de moins de 3 mois délivrée par les autorités étrangères ayant délivré copie de justificatif de résidence normale en France à la date de demande copie de justificatif de la date d'arrivée en France par exemple le ticket d'embarquement d'affiliation sécurité sociale traduction officielle originale du permis de conduire en français s'il n'a pas été rédigé en français يعني الورقه كيقول لك ترجموه راه ديجا هنا عندنا مكتوب فرونسي وهذه كيقولوا لك ان الكوبي دو جوستيفيكاتيف دو لا دات داريفي ان فرانس راه كتقدر تلقى ابال تيكي دومباركمون كتلقى في الباسبور انه طابعين لك نهار اللي جيتي فيه تخوا فوتو Si vous souhaitez conserver les catégories lourdes de votre permis ou si vous vous permis a été suspendu à vie médicale suite à votre visite, déjà des problèmes. Si vous habitez en Corse ou dans certains DOM, Réunion, Martinique ou Mayotte, le montant de la taxe par chèque à l'ordre de recette. Un enveloppe prêt affranchi, l'enveloppe qui est le kijibou. و خاصك تصيفط هادشي هادي فريمون هادي الا كنتي في نانت سافا دو نانت داك ولكن كاينين دوطخ هذا خاصك تقدر تمشي الديبارتمون ديالك تقدر بلا رونديفو تمشي تعطيهم هاد الوريقات هما اللي كيتكلفوا انهم كيصيفطوه حيت كلشي سونتراليزي في نانت ديال لي بير ولا كتقدر الا كان الديبارتمون ديالك كثار فيها الناس باش انك تدفع فيها وداكشي خاصك فريمون تشد رونديفو كتمشي عندهم كيفيريفيو معاك لو بابيي وهاد كيديروا انا من الناس اللي كيبغوا لو كونتاكت هومان يعني حيت كانوا ديجا واقع لي انني خديت صيفط في لو سيت انهم دايرين بحال هكا تصيفط باغ بوست باغ فوا بوستال سيتي با بور لو بيرمي وفاش صيفط وكنتسنى وكنقول هادشي طول قريت لادريس ميل وصيفط ريكلاماسيون c'est pas une réclamation c'est pour faire une réclamation ou laquelle on a déjà demandé d'information que le mien homme s'est fait comme le chi j'ai pas eu de retour la toujours là mais tu vois là là on prend plus en considération les courriers ou les chi parce qu'il nous y a un rendez-vous attention tu restes trois mois que tu prennes derrière que tu n'es chez elle ou là des chi là on me traite et ni un ou les mêmes là les quand chez elle quand on le préfère on se chi préfecture chi là نقدر خلي بريفيرتور راه الناس اللي مجربين راه عارفين خاصك تمشي فريمون في الصباح قبل ما يحلوا باش حيت هما راك تكون عندهم ثلاثه السوايع في الصباح وبالا سويت صافي نسول نكون سور على انني ندفع دوسي وكيقولوا لك الناس لا راه هذا التريتمون نورمال كيشد 6 شهور 8 شهور وهما راه ما واصلهمش باش يتريتيو ليك اصلا يعني بعض المرات قلبوا في الانترنت قلبوا من الناس اللي ديجا دوزوا التجربه ولكن صالون باش باه ثاني انكم تمشيو وتسولوا ما خسرتو حتى شي حاجه انا كنقول اللهم نسول التسويله ديال ساعه كاع دي ليا من وقتي سوف الى شي بعيد بعض المرات باش انا نمشيو مثلا قنصليه ولا شي حاجه تجي ما عندناش انا قنصليه ديال المغرب في المدينه اللي انا ساكنه كتبقى تقول ونقلب انترنت واش ندير هذا ولكن سور حيت انا هادشي
على تجربة، حتى بأنني فاش كنت كنوجد الوراق الناس كيقولوا لي حنا راه هادي فلانة جلست عامين كتسنى هذا، كنقلب في الانترنت كنلقى الناس اللي دغيا غابيدمون هذا، مي فريمون سي دو كا بار كا. فاش كتجي تسول شي وحده علاش عامين وانت جالسه في المغرب وراجلك هذا، كتلقى الراجل ما موجد السكنه، الماتراج اللي هو ساكن فيه نو كوريسبون با على لي نورم فرونسيز، يعني ما غاديش يعطوه انه يجيب معاه مراته هذا. هو كيقول لها بلاتي انني تنبدل السكنه، ولكن هادشي الناس ما كيكونوش عارفين، كيقول لك وجرتنا عامين وهي جالسه عاد جوا الوراق. لا ماشي عامين، راه هو طومبوريزا اون اتوندون يبدل السكنه، ولا اون اتوندون يبدل كاريمون الخدمه باش ياخذ سالير، ولا كنت كان راجل خدام شويه في النوار وهذا خاصو يبدل باش يقولوا لي هاد السالير اللي انت عندك يل تو بيرمي بانك تجيب مراتك ولادك. يعني شحال من حاجه ما تبقاوش اي حاجه قالها شي واحد، ولا شفتو غير شي جاركم وماشي متاكدين منها، ما شفتوش شي سيت ويب، ما شفتوش دي دوكيومون اوفيسيال، وتيقو راه شي بعض المرات كيقدر يدير المشاكل. كتكون متحمس وكتكون وهاديك خدات عامين، الاخرى خدات 3 سنين مشات وبزاف. لا هذا لا بالعكس، ما تسولوه ما تنديروش بحال هكا، سولو ولكن قلبوا تاكدوا تاكدوا كان هادشي بصح، توكلوا على الله وراه هادشي كيجي كيجي اون فيغ ميزور. كتجي كدير كارت سيجور، كدير كارت فيتال، كدير شونجمون بيرمي، باغ لا سويت كتبدل شونجمون تيتر سيجور، باغ لا سويت كتبدل ناسيوناليتي. ايه لا فرانس فيها بزاف الوراق، مي سي كوم سا. حنا النهار الاول اختارينا باننا نجيو هاد البلاد خاصنا نتاقلمو مع هاد الوضع، وكما كنقول هاد البلاد جينا هنا اختاريناها، يعني خاصنا نكونو فرحانين ادابتين مع لو شوا اللي درناه. و الى عندكم اي اسئله زعما كيساس وقدرت نجاوب عليها، ولا الاصدقاء ديالي ولا الزوج ديالي غادي نجاوبكم عليها، ولكن اون ريبونس لي سور اي فيابل، ولا بمصادر زعما نقلب لكم في لي سيت اوفيسيال ديال ليتا فرونسيز، كوم سا اننا نكونو سور ونعاونو بعضياتنا. وشكرا على المشاهده ديال الفيديو، وعلى بروشين.